بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في تتمة فورماسيون إلكتروميكانيك سيستم أوتوماتيسي وعلى وجه الخصوص أناليز سيمي كوندكتور. دونك من بعد ما شفنا ليكزيرسيس ديال الديود دابا ندوزو واحد المرحلة مهمة اللي هي الفلتراج. دونك شنو هو هاد الفلتراج وشنو هو لو غول ديالو وعلاش كنستعملوه؟ مجموعة ديال الأسئلة غتبادر بالذهن ديالكم اللي غادي تكون الإجابة ديالها في هاد الفيديو إن شاء الله. دونك كيف ما كتشوفوا في الاول فاش بدينا نخدموا الاناليز ديال السيمي كوندكتور، دائما في الاول كيكون عندي واحد الجينيراتور التيرناتيف اللي كيعطينا واحد السينيال سينوسويدال. دونك شنو هو الهدف من هذا الموديل ديال السيمي كوندكتور؟ علاش حنا كنخدموا الموديل هذا الموديل حنا كنخدموه باش ندوزو من واحد لاليمونطاسيون التيرناتيف لاليمونطاسيون كونتيني، يعني غادي نرجعوه من الالتيرناتيف للكونتيني. وباش ندوزو من الالتيرناتيف الكونتيني هاد المرحله كامله كتسمى رودريسمون، وهاد الرودريسمون كدوز مجموعه ديال ليطاب. اول حاجه كندوزو من الديود كيخلي ليا غير لاتيرنونس بوزيتيف، ثاني حاجه كنديرو الديود كيحاول يقربوا، في الاخر كنديرو ليغيراتور دو طونسيون باش يولي ليا كونتيني. دونك نديرو واحد الشيما باش تفهموا مزيان. دونك الا كانت عندي هاد السيركوي عندها ليمونطاسيون التيرناتيف وعندي لا شارج، دونك الطونسيون السينيال ديال لا شارج غادي يكون عندي بحال ماركه مره بوزيتيف مره نيجاتيف. طونسيون قلنا سينيال سينوسويدال. مي في المرحله الثانيه شنو درنا؟ كان عندنا ليمونطاسيون التيرناتيف ودرنا واحد الديود اون سيغ افيك لا شارج. فهاد الحاله السينيال كي غادي يولي عندي بوزيتيف نيجاتيف كيتبلوكا، بوزيتيف نيجاتيف كيتبلوكا. حاجه ديجا شرحنا في الفيديوهات اللي فاتوا. باش إلا كان طونسيون الكورون كيجيني من الانود الكاثود كيدوز، الا كان من الكاثود الانود يعني نيجاتيف كيتبلوكا. واضح؟ دابا في هاد المرحله هادي غادي نشوفو الفلتراج. عندي ليمونطاسيون التيرناتيف، عندي واحد الديود مي غندير واحد الكوندونساتور اون باراليل افيك لا شارج. في هاد الحاله السينيال كي غادي يولي عندي؟ قلنا الا كان عندي بوزيتيف يعني من الانود الكاثود السينيال غادي يدوز، نيجاتيف يتبلوكا، بوزيتيف يدوز، نيجاتيف يتبلوكا، هكذا. وشنو هو الدور ديال الفلتراج؟ هو انه في الاول ملي كيتشارجا حنا كنعرفو شنو هو الكوندونساتور. الرول ديالو هو انه كياكيميلي لينيرجي الكتريك، كيخزن لينا واحد الطاقه الكهربائيه. دونك في الاول كيكون زيرو، ما مشارجيش. حنا كنعطيو هاد لا شارج اين فوا كنعطي لاليمونطاسيون من الجينيراتور ديال الالتيرناتيف كيتشارجا لي الكوندونساتور. دونك هو كيبقى مخزن ليا هذيك الطاقه الكهربائيه، كيبقى خدام بها حتى كيوصل هنايا كيدي شارجا، كيعاود يتشارجا ثاني، هنا كيدي شارجا، كيعاود يتشارجا وغادي كيدير. دونك هو ما كيخليش ليا السينيال يهبط ليا الزيرو، كيخزن ليا ديك الطاقه الكهربائيه كنبقى خدام بها شحال، كتعاود تشارجا ثاني وكذلك العمليه كتبقى تعاود. دونك هاد لا بارتي هادي كتسمى دلتا تي، هي لا بيريود اونتر دو ريشارج دو كوندونساتور. مي هاد لا بارتي من لا فالور ماكسيمال حتى لا فالور موين كتسمى دلتا في، هي لا فارياسيون دو طونسيون او بورن دو كوندونساتور. واضح؟ غادي نحاولو نكتبو هادشي. دلتا تي هي بيريود اونتر دو ريشارج تيغال 1 sur f. بالنسبة لدلتا في، هي لا فارياسيون entre deux bornes de condensateur. Delta V est égal quoi? C'est égal I maximal moins U minimal. Tension maximale ناقص tension minimale. وكذلك دلتا في شنو كتساوي ليا l'indice de renflement في التونسيون ماكسيمال. l'indice de renflement راه دائما كيكون من لي دوني في ليكزيرسيس. خاصنا ضروري باش نحسبو هاد لا فاليو طونسيون خاص يكون عندي l'indice de renflement وهاد التونسيون ماكسيمال. دونك بالنسبه للانديس دو رونفلومون كتبو باش نعقلو عليه كيتسمى l'indice de renflement. T'égale quoi? T'égale la variation de tension sur tension maximale. دونك بالنسبه لهاد لا فارياسيون دو طونسيون في هاد الحالات كتعطاك هاد دلتا في، بعض الحالات كتعطاك او ار كيتسمى
tension de renflement. و R كيتسمى tension de renflement. Donc, la tension de renflement est la variation de tension bande condensateur. عندهم le même relation. Ça veut dire tension de renflement égale la variation de tension égale tension maximale moins tension minimale. واضح؟ كذلك يساوي l'indice de renflement fois tension maximale. أخلو لهاد العلاقات اللي غنخدمو بهم في زيكزارسيس. بالنسبة لا فالور مويان، لا فالور مويان ديال هاد السينيال هذا، السينيال سورتي ديال الكوندونساتور. إي مويان تيغال tension maximale au moins tension de renflement sur 2. بالنسبة للتونسيون ماكسيمال راه هو التونسيون سورتي، tension اللي كيجيني من لا سورس فوا راسين 2 موان tension ديال الديود موان tension de renflement sur 2. هادي كتسمى tension مويان. عقلوا ليها. وفي الاخير دابا غنقول لك كيفاش ملي درنا هاد الكوندونساتور اون باراليل ديال لا شارج غتقول لي كيفاش كنحسبوا لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور ديال الفلتراج. تري بيان، هذا سؤال وجيه. بالنسبه للرولاسيون باش كنحسبوا الكاباسيتي دو كوندونساتور سي ايغال moyen I moyen, le courant moyen sur fréquence fois l'indice de renflement fois tension maximale. Très bien. Donc العلاقة اللي عطيتها لكم مباشرة أكيد ما غاديش تفهموها، ولكن خاصنا نعرفوا الديمونستراسيون ديالها من جات. Très bien. Donc نعرف بأن la valeur C égale delta V Donc, la capacité de condensateur, c'est égal quoi? C'est égal delta Q sur delta V. Il y en a qui c'est le nombre d'électrons à le voltage. Très bien. Ok, donc le courant, c'est égal quoi? C'est égal Q sur T. Le nombre d'électrons à le temps, zaman. Ça implique que le nombre d'électrons est égal quoi? C'est égal le courant fois le temps. العلاقة غتولي ليا لو كورون اي فوا دلتا تي سور دلتا في. واضح؟ هنايا الا بقيتو عاقلين قلت لكم هنا لانديس دو رونفلومون تيغال كوا؟ تيغال لا فارياسيون دو طونسيون سور طونسيون ماكسيمال. فوالا اون ا لانديس دو رونفلومون تيغال لا فارياسيون دو طونسيون سور طونسيون ماكسيمال. دونك لا فارياسيون دو طونسيون تيغال كوا؟ دلتا في تيغال لانديس دو رونفلومون فوا طونسيون ماكسيمال. إذا غنجي نعوض بها في العلاقة ديال الكوندونساتور سي إيغال لو كورون فوا لا فارياسيون دو طون سور l'indice de renflement fois tension maximale. Très bien. وكذلك إلا شفنا هنا فارياسيون دو طون شنو كتساوي ليا؟ هي 1 sur الفريكونس. دونك كتولي ليا لو كورون sur fréquence fois l'indice de renflement fois tension maximale. دونك هذه هي الديمونستراسيون ديال هاد الرولاسيون باش نكالكولي لا كاباسيتي دو كوندونساتور ديال الفلتراج. دونك فينالمون لا كاباسيتي تيغال لو كورون موين سور لا فريكونس فوا l'indice de renflement فوا tension maximale. دونك هاد اف هنايا كندير اف وحده الا كانت عندي سامبل التيرنونس، مي الا كانت عندي دوبل التيرنونس كندير فوا 2. يعني إلا كانت هاد الفريكونس تيغال 50 بالنسبة للكاباسيتي ديال الكوندونساتور في الدوبل التيرنونس كندير هنا فريكونس كتساوي 100. واضح؟ دونك هنايا بوغ سامبل التيرنونس وهنايا بوغ دوبل التيرنونس. بوغ سامبل التيرنونس فريكونس تيغال 50 هرتز، مي بوغ دوبل التيرنونس pour simple alternance, fréquence égale 50 Hz. Pour double alternance, fréquence égale 50 fois 2 égale 100 Hz. دونك هاد الفيديو كان تعريف على الفلتراج، وخدينا واحد المجموعه ديال العلاقات اللي غادي نطبقوهم في الاكزيرسيس، وكان نتمنى يكون واضح ومفهوم.
دونك لا طال عليكم نتوقف على الحل لكم فيما بعد، ولذلك الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.